كان هناك طالبا يدرس بكلية الطب، وأثناء زيارته لأحد أصدقائه الذي يدرس بجانبه بكلية الإعلام، رأى طالبة في نفس الكلية جميلة للغاية، وبمجرد النظرة الأولى وقع في حبها. كان طالبا مجتهدا للغاية ويتمتع بحس فكاهي لأبعد الحدود، ولكنه ملتزم أيضا ومن المتفوقين دراسيا وحتى بحياته العادية، وكان من أسرة متوسطة الدخل لا يعاني من مشاكل مادية ولا مصاعب حياتية بسبب المال. كانت العقبة الوحيدة بحياته كيف يتمكن من مصارحة فتاته بحبه الصادق لها، وبالفعل لم ييأس وحاول جاهدا واستطاع البوح بمشاعره لها من خلال طريقة جعلت معظم الفتيات يغرن منها. بالفعل انجذبت الفتاة إليه أيضا وظل يجتهد بدراسته، وقد كان حينها بعامه الخامس بكلية الطب حتى يتمكن من إقناع والده بالذهاب لوالدتها وطلب يد ابنتها. تمنى أن يتزوج بمجرد تخرجه، كان يخشى الله في حبه لها ويتقيه ويدعو بها في كل سجدة. انجرفت الفتاة مع صديقاتها وقد أعجبت بشاب ثري، وفعلت كل ما يمكنها فعله حتى تفوز بقلبه، وشرعت في السهر مع صديقاتها ليلا. وبالرغم من محاولات الشاب العديدة في إرجاعها إليه، إلا أنها أبت الحفاظ على نفسها، فأخذ عهدا على نفسه ألا يتركها لنفسها وهواها فتكون الخاسرة في النهاية. ولكن الفتاة فاجأته عندما قررت الانفصال عنه وجرح مشاعره بأسوأ الكلمات. لقد أخبرته بأن أسلوب حياتها يختلف كليا عن أسلوب حياته، وأنها لا يمكنها تحمله أكثر من ذلك، وأنها تريد الانفصال عنه، وطلبت منه ألا يعترض طريقها مرة أخرى. ذهل الشاب من الفتاة التي دق قلبه للمرة الأولى لأجلها، لكنه كان ذكيا لدرجة أنه حول كفة مشاعره السلبية في دراسته، حيث أنها أصابته بالصدمة، وكان لم يتبقى على التحقق باختبارات نهاية العام سوى أسبوع واحد. بالفعل تخرج الشاب من كلية الطب، وكان لم يتجاوز بعد تجربته ولم يتخطى كل ما حدث معه بسبب الفتاة التي أخطأ في اختيارها وانتقائها لقلبه. ونظرا لتمتعه بحس الفكاهة، كان بإمكانه السيطرة على مشاعره أمام الآخرين. أما بشأن قلبه فقد كان لا يزال منكسر، وبيوم من الأيام تقدم للعمل بأحد المراكز الطبية، ونظرا لتفوقه تم انتقائه للعمل بذلك المركز، وكان يتقاضى راتبا جيدا نظرا لنجاحه وتميزه بعمله. وفي أحد الأيام جاءت حالة للمستشفى، وكانت فتاة أصيبت في حادث سير وانقلبت بها سيارتها، وكانت مصابة بفقدان مؤقت بالذاكرة، علاوة على كونها منذ أن استفاقت لم تنطق بكلمة واحدة. وقد نقلت لهذا المركز المتخصص رغبة في تلقيها عناية مشددة. ومن حظ الشاب الطبيب أن الحالة أعطيت له، وما إن دخل الغرفة حتى وجدها الفتاة مالكة قلبه، صدم من هول حالتها التي رآها عليها. بالرغم من تحدث والدتها إليه، إلا أنه عينيه فاضتا بالدموع حزنا عليها. طلب من والدتها الجلوس معها على انفراد حتى يتمكن من معالجة ابنتها بأسرع وقت ممكن. طلب منها مصارحته بكل شيء وبالأحداث الأخيرة التي تعرضت لها الفتاة، حيث أنه تبين أن مشاكل فقدانها للذاكرة والنطق ترجع لأسباب نفسية وليست عضوية كما تبين عند بعض الأطباء. وبالفعل ساعدته والدتها وأخبرته قائلة: أعتقد أن كل ما حدث معها بسبب أن خطيبها تخلى عنها. وما علمته من صديقتها أنهما عندما سافرا سويا حاول الاعتداء عليها، وعندما صدته فسخ خطبتها، وأثناء عودتها للمنزل أصيبت بالحادث. كانت أيام جامعتها ستخطب لشاب صالح، ولكن النصيب لم يشعر بنفسه إلا وقد انهال على والدتها لوما وعتابا على الحالة التي وصلت لها ابنتها. اجتهد على حالتها حتى شفيت، وما إن استعادت نفسها حتى سألته قائلا: أما زلت تحبني؟ وجد نفسه يهنئها بقوتها على استرداد نفسها سالمة من جديد، ولكنه أخبرها قائلا: لقد علمتني أن أحب نفسي أكثر، ورحل. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.